مرحبا. اليوم طبختنا الباكة العراقية. طبعا كنا نعرف الباكة العراقية من راس وكرشة وأربع رجلينات. هنا احنا نقعناها بمي وخل وملح، ورا ما شعبطناها وحرقنا الشعر ونظفناها. هسه خليناها بمي نظيف على النار، مي فقط. واكو مكان يعني أبد ما يروح من عند الشعر، هذا المكان يصير بالرجل بالشعب بين الفتحة هاي، فنقصه بالسكينة هذا الشعر لأن هو مضر بالصحة. هذا منا نقصه بالسكينة، وأي مكان نشعوطه أو نحرقه أو ما يروح بيه الشعر نقصه بالسكينة ونخلص من عنده. بالنسبة للكرشة همينة تتنظف من ورا ما تتنقع بالليمون بشعب السكينة، نقعد نخرطها كلها تطلع. فهنا حطيناها مي فقط وخليناها وقامت تفور وطلعت عندنا هاي. كل ما تطلع هاي الزفرة البيضة نطلعها بالخاشوقة. طبعا كل ما تطلع نطلعها حتى ما يظل بها هذا الطعم الزنخ مالت الباكة. أهم شي إنه تتنقع بمي وملح وخل أو ليمون، وبعدين نخليها بمي نظيف على النار، مي يعني والنار تكون عالية. بعدين نبدي نصيها شوية. هذا الأبيض كل ما يطلع لي فوق نطلعه. هسه بهاي الحالة ورا ما خلصت الزفرة وطلعناها، عندنا ثوم وبصل ليمون جاف نومي بصرة يعني وطماطة. اكو يحبون يسووها حمرة، بس هي هاي الطبخة الأصلية القديمة يعني. وضعنا البصل والثوم أي كمية تحبوها، والليمون الجاف بأي عدد تحبوه، والطماطة. ونغطيها ونتركها تستوي براحتها. هذا الطبخ هو هذا الطبخ العراقي للباكو، ينطي الطعم الطيب هسه ورا ما فارت بهاي المواد اللي خليناها، هسه راح نخلي الملح والبهارات. هذا الملح، وعندنا كركم وكاري وكمون وفلفل أسود. هاي هنا خلصت هي الطبخة. بس إذا قل المي راح ندير لها بعد مي، نكمل المي ونغطيها ونتركها على نار متوسطة، وكل نص ساعة نجي نشوفها. إذا قل المي نزيد لها المي. والريحة كلش طيبة، ولا ريحة زفرة ولا والباكة إذا تريدون تشتروها من نوع إنه حتى تكون مستوية، تفحصون أسنان الرأس. يعني الأسنان إذا كاملة هي يعني تستوي بسرعة لأن هي ما تتغير يعني. وإذا واقعة سنونها معناها إنه هي ما كبير. فهنا إحنا صبينا يعني ودا نتغدى. طبعا وياها رز سوينا أبيض، تمن أبيض وطرشي وخضرة وزلاطة. طبعا كلش مستوية والحمد لله والشكر، والريحة كلش طيبة. قعدنا احنا العائلة كنا دا ناكل نظيفة وماكو ريحة ولا زفرة، باعوها مستوية وشون يقولون مهرية هري. هاي الليمون الجافة والنوم بصرة نعصرها فوق التشريب حتى يصير طعمها بعد أطيب. طبعا بالمطاعم هذا اللسان، بالمطاعم يعزلون العظم، هذا المخ يعزلون العظم ويخلون بس اللحم. أنا ما أحب هذه الطريقة، أنا أحب أني آكل وأني أطلع العظم، لأن هو الطعم كله راح يتمركز بهذا العظم.
هذا المخبع ومهري يعني كلش كلش اللحم مستوي وكلش طيبة. قعدنا أنا وأولادي ناكل يعني الحمد لله والشكر. فأرجو أن استمتعتم بهذا الفيديو وتعلمتوا شلون تطبخوها، وأي أكلة تحبوها إن شاء الله أطبخها بالقناة. باعوها شلون ترفة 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 وطيبة، لا معصاية ولا هاي. شكرا لكم ولمشاهدتكم. مع